السلام عليكم ورحمة الله. الوصفة ديال اليوم هي واحد العصير كيجي رائع، شهي ولذيذ، بفاكهتين اللي هما فاكهة الشهدية وفاكهة الخوخ. نقدروا هاد الكمية كاملة نديروها إلا بغينا نحصلوا على واحد القدر كبير، نقدروا نكتفيو ببعض الحبات. ناخذ مثلا 5 ديال الشهديات و3 ديال الخوخات. غادي نبدا نقطع في الفواكه ديالي الشهديه على هذا الشكل. غادي نقسمها بالشكل طولي، كنفتحها، كنحيد منها العظم او النواة، كنعاود نقسم هاد القطعة بحال هكا. نقطعوها بالطول ثم بالعرض، كتسهل علينا المسألة. كيف كتشوفوا القطع ديالي هما هادو. كنزيد نصغر هاد القطع. ناخذ الخوخ، نقسمهم بالطول وبالعرض، كتسهل عليا العملية. كناخذ واحد لاكاسغول وكنوضع فيها هاد الخوخ والشهديه مقطعين. كنوضع الكاسرونه فوق النار. كناخذ 2 معالق من سكر سنيده. السكر كيبقى على حسب الذوق، نقدروا نزيدوا فيه نقدروا نقصوا. كناخذ 2 ديال الاكياس ديال السكر بنكهه الفانيلا. كنضيف عليهم نصف لتر من الماء الغليان. كنوضعهم فوق النار كما قلت لكم على نار هادئة واحد 7 ديال الدقائق. تفضلوا معايا تشوفوا العصير كيفاش جا خاطر. شوفوا la texture ديالو ما شاء الله، والكميه كذلك كمية لا بأس بها. نتمنى تعجبكم الوصفة وتجربوها بالصحة والراحة. الى وصفه اخرى ان شاء الله.